اللي يبغى يشتري اغراض من Rocket League عندك موقع Rocket League Exchange، الرابط في الوصف، وال credit عندهم ارخص من اللعبة، فاي احد يشتري لا تنسى كود VSL راح يخصم لك 3%. الموقع متوفر فيه كل شيء يخص Rocket League، سواء على Steam، Epic Games، PlayStation، Xbox. يعطيكم العافية، الرابط في الوصف. السلام عليكم، اليوم جايكم مقطع جديد. اليوم مقطعنا راح يكون تحدي سيارات عشوائية مع اوسمز. يا هلا وسهلا. اهلا وسهلا. تدري اخر مقطع متى؟ متى؟ له فوق السنة يا سرع الوقت. مقطع Rocket؟ تحدي سيارات عشوائية اقصد. ايه العشوائية، ايه لان صورنا قبل فترة اللي هي باكجات. ايه ايه استغربت انا قلت ايش الدنيا اللي مشت بسرعة. لا ما توصل لهالدرجة. حجر ورقة مقص. ها يلا، حجره ورقة مقص. انا حطيت حجر مقص، يعني انا ابدا اول ولا انت تبدا اول؟ ترى ما ادري. قلنا كذا بس انا احدد. يلا تبغى تبدا ولا ابدا انا؟ انا ببدا. يلا ابدا. بسم الله الرحمن الرحيم. خش سيارة ريان. Let's go. Okay okay Breakout مقبول ترى. حلو مقبول، يعني حتى تصميمه يعني يجي منه مش سيء. شيطاني. يلا. شيطان مشكلة. بسم الله، customize car. يا رب يا كريم. ابو كلب ذي والله لا مش بطال، يعني قريبه من Breakout صراحة. حلو، يعني انا وياك اليوم اول game كويس. اول game ما اعطونا لا فان ولا سيارات غبية ما ادري ايش، الحمد لله. فبسم الله ندخل على ال game ونرجع لكم. 2 v 2. بسم الله، راح نلعب كاجو، ما راح نلعب comp لان ريان ما له في اللعبة، يعني مرة ما يلعب اصلا ابدا. زمان مرة ما العب، بس يعني مع انه فنان يعني، بس انا محترف، انا pro player، انا اشارك بطولات بس يا شباب. ايه ما عنده وقت عشان يدخل comp وكذا. نعم، مش اللي يمشي. مش اللي يمشي. سيارته وردية ليه؟ وراه سيارة كذا من جد. تصميم غير قبل صح؟ كان ازرق. صح. اي بس هذه الالوان تختلف. اعطاني وش ال boost؟ وش ال boost؟ لا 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 ريان مو بكذا. والله العظيم ناسي والله. Okay ما عليه ما عليه ما عليه ما عليه. X ال boost. Okay ما عليه ما عليه. انا على بالي انك لخمتني، حسبتك تلعب mouse keyboard. والله انا بلعب safe صراحة. والله العب safe انصح صراحة. Okay حلو حلو. كيف طعم العارضة؟ ايوه. العب. الله يا ريان. Okay. الله. وش ذا؟ ايش قاعد تصير؟ والله يا عمري. لا كنت ابغى اناول لك combo. اشتريها ترى combo. يلا. والله. والله من زمان. لا ما عليه، متعه متعه. لا لا nice save. وش اللي لا لا حرام عليك. والله على بالي ان هذا اللي دخلها في المرمى. شكله اصر. Okay ايش رايك؟ حركة التمويه ذي اللي ما حد استفاد منها ابدا عجبتني. الله يحرمنا منها. بسم الله. يا عمري يا عمري. اصبر اصبر، وينك؟ معك. وشلون طقه ذا كذا؟ والله انه بالغلط. لا اقسم بالله انه ابداع. اسطورة تصديم بيبي. حبيبي. يلا يلا خلينا نشوف بيبي. Okay بيبي توفى. صار الله حبيبي تعزيز اللي مو في محله. الله لا يحرمنا منه. Okay خلينا نروح. يا اخي شو امه ذا يفجرني. ما عليك. اول هدف، اول هدف. يفجر ويلقم هدف. المسجل اللي فوقي لو كان يشتغل بس انه في رمضان عشان كذا ما شغلته. في رمضان؟ في رمضان؟ في رمضان. في رمضان. Wow وش فيه؟ غير يصدم. الله يهديك يا عمور. ازهلني ازهلني. تبى shot؟ ايوه حلو حلو ال boost. يعيني كيف انا ترى دفاع بس انا. يلا ها لك ازهل. لا اله الا الله. توقعت في ثالث نسيت. Okay. لا والله السيارة ترى ما جازت لي ابدا. حطها في السيارة. Okay هذا ناوي يقلب علي يا شباب. لا لا المستوى. ها مستوى مستوى. هذا صامل. Okay okay انا ورا ما عليك، انا ورا ما عليك يا عمري. نفيك له. خليك دايم. اوه ال block. خليك دايم على النص يا اخي. بثر ذا. تعال تعال. راح. ما عليه ما عليه ما عليه، قصها editor. Okay اطلع. اقطع ام ال assist. ما عليه ما عليه ما عليه. كمل. حلو حلو. انا برجع ادافع اخر دقيقة. يمديني هدف ثاني، ما عليك. يلا. انا ابغى اصدم بس. يا عيني لك. باخذ ال boost اللي وراه يا عمري، تكفى. والله شوف يعني هو اصله طالما لا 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 جيب هدف تكفى يا ابوي، يجي هدف. يا عيني فج هذا اللي تقدر عليه اسطورة. الله عليك. ما ادري فيني علقت على الله يا اخي وش فيك تصدم انت؟ بازور القمو. خلنا نكتب هنا مستوى دوري. yep راح على customize car وبسم الله. لا كنت اتكلم عن السيارات المخيسه، كنت اتكلم عن السيارات المخيسه. شوف الكفرات، كفرات لاما. والكفرات هي ولا السيارة؟ سيارة سيئه جدا. يلا بسم الله. والله سيارة سيئه. بص عليك. حلو، اهم شيء الفلفل اللي فوق. اي انا ملاحظ قاعد يطلع من فمه نار. اي شوف اول مرة اشوف ال animation ذا. تو ماكل كنتاكي. حلو الحين راح ندخل سله، okay 2 في 2 سله بدال الكاجوال العادي، لان الكاجوال العادي في بعض الاحيان يكون ممل، لكن السلة يكونون active طول ال game، متحمسين اللي ضدنا، فيكون ال game ممتع. فخلونا نجرب بسم الله. يا رب انه في احد خاش، لان Middle East ما اتوقع في احد يخش. خلينا نحط region Europe بعد. اوه Europe. يعني ال ping من مصلحتنا، مو مشكلة عادي. متعودين يعني، متعودين دائما. شوف ريان اختبار لك، يلا روح. easy easy. والله صوت السيارة ينرفز. ما توقعت انه طيب صح؟ ما توقعت. عشان كذا قلت لك اختبار. انا شوي slow. okay شي. والله صوت السيارة نرفز. روح. okay اسمع يعني ايوه شوف التعديل. روح يا assist. والله حركات، والله حركات. ادري اني زرفت الكورة خربت كل شيء. لا calculate teamwork ابوي. ابداع. شوف كيف تفيك اليسار ذاك البعيد. واحد كذاب. skip. يا كذاب. انا قاعد ادور ما في احد. يقوم skip. استعد استعد استعد. يلا روح. شوف جاي يصدم ذا. رايك؟ عيني. ايش رايك؟ يلا لك ها؟ مع بعض. قلت لك طيب. يلا. يلا shoot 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 في الجدار. okay قام يصدموني اثنين بمزرعه ليه؟ في امهم ذولي. ايوه شوف انا بمتربهم شوي. okay يلا. okay ايوه يا عمري. زرفتك؟ لا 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 اي زرفتني الله يهديك يا اخي. يا اخي ما دريت عارف يعني. ايوه ايوه روح. حلو يلا يلا عطى من تحت يا عيني. روح روح. ما في boost. هذا قدي يا خلاص هذا خلص ال boost، خلص ال boost، ما حد شاف ايش فيك. خلص ال boost يا جل. اي نعم نعم. بسم الله عليك، بسم الله عليك. اسمع صوت، اسمع الصوت حق السلة ناسيه. حق الجزم اذا جيت تمشي. ايه اوه سلوم والله ترى يدي تشنجت وانا احاول. ليتنا لاعبين عادي. ايوه عليك اضبط كهداف والله. كلكل what save what save. الله الله الله. شوف كيف ما تفرق معنا سيارة ping مستوى مستوى مستوي. يلا هذا تحدي لك يا سلوم. يلا كنا عارضه. اي والله عارضه. يوه ازهلها. shoot easy. الله عاد شو اسمه الله يهديهم فكير يعني. لا كانوا ترى يتحركون بس في عيونكم ما يتحركون. نعم نعم. شوف الابداع. air drag. وين الفراق؟ 360 طلعوا. nice.